ما عرف شكون يقدر يكون محتاج يسمع هاد الهضرة في هاد الليل، ولكن ديما كتسولي راسك علاش ناس كيأذيوني وما كتلقايش جواب، حيت ديما داكشي اللي كتقدميه انت للناس من عطاء، من حب، من ود، من وفاء، كتسناي انهم يردوه لك بالمثل. ما عمرك ما سولتي راسك واش هادوك الناس مبادئهم هما مبادئك، اخلاقهم هما اخلاقك، الوسط اللي تربوا فيه هو الوسط اللي تربيتي فيه، الحاجة اللي عندك انتيا غلط واش حتى دوك الناس كيعتبروها غلط وما كدارش. الشوفه ديالك للحياة واش هي نفس الشوفه ديال هذوك الناس؟ داكشي علاش ما تلومي حتى واحد على الاذية اختي. ماشي كاع الناس معدنهم اصيل بحالك اختي، ماشي كاع الناس عندهم الطيبة ديال قلبك، ماشي كاع الناس ضميرهم حي بحالك. قبل ما تلومي اي واحد على اي تصرف تفكري بلي ماشي كاع الناس بحالك.